حول البناء والمواد الإنشاء نعملوا صالون آخر اللي هو يحكي على الإبداع ويحكي على إنشاء المؤسسات ويحكي على كيفاش ندخلوا شبابنا في النسيج الاقتصادي. هذا مهم جدا. وأنا قلت في الكلمة بتاعي أنه ثم ثلاث حاجات مهمة للمؤسسات التونسية، هي أنها تدخل تكنولوجيا أكثر في مواد طريقة إنتاجها، تدخل شباب أكثر في طريقة إدخال الكفاءات داخل المؤسسات هذه، وخاصة أنها تفتتح أو تنفتح على أسواق جديدة، لأن الانفتاح على الأسواق الجديدة هذه يجعل من المؤسسة التونسية ما تنتجش ل 11 مليون، ما تنتجش المليار ونص أفارقة، ما تنتجش ل4 مليارات معناها للناس المتقدمة، ولكن تنتج ل8 مليارات، تنتج للعالم. وهذا مهم، وهذا التحدي الكبير بالنسبة للمؤسسة التونسية في المستقبل وللاقتصاد التونسي. Il faut sfaxiser l'idée de créer de l'entreprise في البلاد، لأنه صفاقس هي مثال إلى أن ايكو سيستم ناجح. يلزمنا المثال هذا نطبقوه في البلاد الكل. Aujourd'hui, vous savez que c'est le 15e anniversaire de Medibat. Medibat fête ses 30 ans parce que c'est biannuel. Et on a pris l'habitude de toujours faire un forum. D'ailleurs, c'est le seul salon où il y a un forum scientifique et technique qui accompagne. Donc, il y a 2 ans, c'était vraiment le thème, c'était l'Afrique, notamment l'Afrique subsaharienne. Cette année, en fait, on est en plein thème entrepreneurial. En fait, c'est carrément comment créer, comment innover, comment former aussi. Car en Tunisie, on parle de chômage, mais en fait, c'est pas réellement un chômage. C'est plutôt un chômage voulu, entre guillemets. Car d'un côté, on a des jeunes demandeurs qui sont là, et de l'autre, des entreprises qui ne trouvent pas de personnes qualifiées selon ce qu'elle veut, et pas selon ce que veut le jeune. Je m'explique. Aujourd'hui, un jeune, il dit voilà, il suffit que j'ai un diplôme et je suis employé. Mais hélas non, c'est le marché qui demande. Donc aujourd'hui, les entreprises, elles sont obligées de reprendre ces jeunes-là qui sont diplômés et de leur refaire une formation. Et aussi, il y a une notion qui est fausse, c'est que il y a des métiers comme ingénieur, comme médecin, où on croit que c'est bon, on a un métier. Alors que non, aujourd'hui même, au contraire, avec un BTS ou un BTP, des fois on réussit mieux. المجال نتاعنا هو سي نجارة منويزري. احنا اوني كلاسي دون لا منويزري كيما قلت لك، كيما اللوح، كيما الالومنيوم، نعملوا الشبابك، نعملوا البيبان. سي ان اتولي كي بو تاتر كيما قلت لك يتعمل في ان جراج كل فهمتني. سي صنعه جديده فيها ماكينات، سي اون نوفيل تكنولوجي كيما تشوف، كيما الالومنيوم، كيما اللوح. يعني هذه حاجه جديده دخلت للبلاد وماشيه وتكبر. دونك وقاعده تدخل في الاحياء كيما لي زاتولي دالومنيوم وكل. بور لو بودجي اولا عملنا فرانشيز سامحني جراتويت. دونك ما نحملوش عبء على الشاب انه يخلص باش يشريها الفرانشيز، اللي جراتويت ما يدفع شيء. الماكينات جبنا الماكينات نحن خاطر تخدم ميكانيكمون. بالنسبه يعني باش يبعث انسان مشروع ينجم حتى يخدموا اون فامي، ينجم يكون بروجي فاميليال المره الاولى. دونك جوست خاطر توتي في ميكانيكمون. الماكينات جبناهم خاطر زاد ما ينجمش انسان يجيب امبورتي، مش الناس الكل سي دوني اتورمون باش يجيب امبورتي ماكينات من برا. هذا كله خذينا زاد نيغوسينا سوم باهي. توا نعيشوا بار اكزومبل في الغلاء نتاع العيشه وكل كرهبه توا شعبيه توصل ل 50 مليون. هذا سي ان بروجي نتاع 20 مليون. دونك على بورتي دو تو الموند. ينجم يحطوا في ام تي جراج شي لوي عند بوه ولا يكري ان جراج ويخدموا. نحن نعملوا له الفورماسيون. عندنا ان سونتر دو فورماسيون في تونس فوالا، اللي فيه بيان سور نعملوا فورماسيون تيوريك وفورماسيون براتيك. ومن بعد حتى يكون بيان سور هو ذا الباعث الجديد يكون في الريزوم تاعنا. احنا علاش موجودين اليوم؟ موجودين على خاطرنا بنك مختصه في تمويل الشركات، مختصه في تمويل المؤسسات الصغرى والمتوسطه، تعطي اهميه للمشاريع المجدده. كل ما هو مشروع فيه قيمه مضافه، فيه تكنولوجيا متقدمه، هذوما الكل نعطيهم عنايه خاصه. وفي القطاع هذايا نتاع البناء والاشغال العامه بصفه عامه، والمجال الايكولوجي بصفه معناتها اخص، اذا كان دخلنا في تكنولوجيات نتاع البناء الايكولوجي تقعد ديما عندنا لها عنايه خاصه، خصوصا كيف تبدا تجي في مراحل متقدمه معناتها نتاع توسعه نتاع مشروع يكون موجود ديجا وخدم.
وهيك علاش احنا موجودين لهنا باش نقدموا الخدمات نتاعنا وباش نفسروا كيفاش يقع تمويل المشاريع من قبل البنك تمويل المؤسسات الصغرى المتوسطه، كوننا احنا قاعدين نقدموا تو في نسبه فائده كونكورنسيال نظرا لان عندنا خطوط تمويل اللي نتمتعوا بها اللي بسعر معناتها مقبول، اللي نجموا نوصلوا القرض المتوسط والطويل المدى للبعث المؤسسه بنسبه مقبوله ونسبه معناتها كونكورنسيال برشا. بخلاف هذا تقريبا في حدود 8.5% بين 8 و 8.5% نسبه قاره ماناش مربوطه بالتيمام. وبخلاف هذا عندنا حاجه اخرى تميزنا هي الاحاطه والمسانده للباعث، كون الباعث نحيطوا به نوجهوه نسهلوا له الاجراءات، ننسقوا مع الاطراف المعنيه، نوفروا المعلومه ونذلوا الصعوبات. عندنا زاد منتج اخر اسمه قرض المساهمات ولا قرض تشاركي، هذا قرض يتعطى باسم الباعث لتدعيم الموارد الذاتيه، يتعطى بنسبه فائده تساوي 0%. J'ai commencé avec Centre d'affaires Sferas, l'étude de projet. Par la suite, Shamseddine Fessi qui m'a aidé pour lancer le projet avec la BFPME. Le financement du projet à travers BFPME et la BIAT. Donc après 2 ou bien 3 ans, l'usine de fabrication des gaines de climatisation rectangulaires et spiralées.